العظيمة وعندهم نقاط القوة بزاف، امور بزاف، يعني منتخب خطير، ماشي زعما ساهل. دوك نبدا لكم بالتفاصيل. على كل حال خلعوني بكل صراحه، ولكن كاين امور اللي لازم حنا نقوموا بها، لان صعب باش تسجل لهم. نحاول ان شاء الله بوقرة يقراهم مليح ويلقى كاش défaut. يعني هذه ماشي تاع تشوف كيما نقولوا ملخص. شفت الملخص تاع ضد غانا، ملخص كبير، والاخرين شوية شويه. يعني tellement اللي خلعوني، حوست على اللي ربحوها 2-0. طاب باش تشوفوا باللي الهدف الاول تاع واسمه تاع النيجر ضد الكونغو كان بخطا من المدافع. نعطي لكم اول خطا داروا المدافع، قريب ماركا ضد مرماه. شوفوا اللقطة هذه معايا باش نعطي لكم، يعني نعطي لكم النظرة كامله. راكم تشوفوا يعني يحاولوا بزاف من بعيد ويدخلوا على الاطراف ويديروا عرض، لعب جميل منسجم. يعني حنا اذا les matchs هادوما اللي راهم يفوتوا ما راناش نماركو، ومع منتخب اللي ما تماركيلوش زيد صعب علينا، اللي ما يعطيكش فرص يطيح مع منتخب اللي ما يعطيكش فرص. هذا هو المشكل، انه ما يعطيش الجهة اليسرى، الجهة اليمنى، هادو لازم بهذه الطريقة تربحهم. شفتوا بيب غوارديولا كي يكونوا غالقين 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 غالقين، ومن بعد يجبد par exemple واسمو اللي يلعب على الجهة اليسرى، واسمو نسيتو والله غير نسيت. المهم يجبدهم يعطيها par exemple رودري صرا كيما حنا رانا نديرو مع الفرق المنتخبات اللي لحقنا معاهم، ما يماركوناش ونضربوهم بيك خلاص المباراة. هكذا يقدروا يديروها لنا، هما يصدموا ونولوا نستغلوا المساحات. لازم نسجلوا لهم حنا الاولين. هادو اذا سجلوا لك خلاص كلاك يقتلك بالمرتدات. هادو ما كيما حنا، ما تسجلوش وهو يسجل عليك ويجيب المباراة 1-0. هذا واش حبيت نقول، اللاعبين تاعنا لازم يكونوا مركزين.